هذه انت يا بلادي، فرحتك ما تغيرت من فوحة الدلة لين عصر الفضا. حاضرك عطا ومستقبلك أمل، تجمعنا الفرحة على أرضك ونحلك بأمجادنا في سماك. نرزف على الحالك طرب ونتشارك ناموسك زعفران. كل إنجاز له فرحته وله شموخه، نبداها بخطوة صغيرة ويزيد من إصرارنا وهمتنا، لأن بيتنا متوحد. أبنائي أخواني الشعب العزيز، يطيب لي أن أكلمكم في هذا اليوم السعيد، فنفرح الفرحة الكبرى يوم إعلان الاتحاد المنشود.